يقرب جود لخاطر، بده يقرب عند ابوه. بعرف انه بده يقرب عندك، بس معتز انت مانك فاضي له، عندك شغل. ايوه، اعطيني من الاخر. عدم المؤاخذة معتز، وضع حرمتك سارة وبتعرفه كثير منيح، وأنا متأكد أنت فهمان علي شو قصدي. لا ما فهمت عليك، فهمني. معتز أنت فهمان شو قصدي كثير منيح. جود ابنك، وما في حدا على وجه الأرض بيقدر ينكر هذا الحكي، بس أنت ما رح تقدر تربيه. الزلمة منا بيضل طول نهاره بالشغل، فاللي رح أقول لك إياه تخلي جود يربى عندي. ولك شلون بده يربى عندك لخاطر؟ بتعرف إنه سارة حنونة عليه مثل خيرية الله يرحمها. بعرف لك معتز، بعرف، سارة بنت أصول، خيرية كانت تحكي لي. بس شو؟ هي أنت قلتها بعظمة لسانك، سارة كثير منيحة وما عم ينزل من إيديها من وقت ما توفت المرحومة. طيب معتز فكر بالموضوع منيح، فكر. نفكر وهي كلمتي، جود عند أبوه، فهمتها هي؟ وكل الله، لا تخاف، أنا فهمان عليك. برجع بقول لك فكر كثير منيح.